السلام عليكم. فيديو جديد، عوجة جديدة. هذه مكانة بطبيعة الحال مكانة، ولكن راه ماشي مكانة العادية. هذه راه الأناقة، تحفة فاخرة، الماركة العالمية، السمية ديالها بلا ما نذكرها، الغنية عن التعريف. هانتوما البنات، هذه راه اصليه، ما عرفتش تبان لكم الطبعه، ها هي كتكون مطبوعة هنايا وكتكون عاوتاني مطبوعة لداخل، وكيكون عاوتاني هنايا التاج. هذا شي حاجة كنقول لك اصلية حيت راه فيها ال deuxième. وبالنسبة لهادو البنات راه عندي فيهم الوان، كاين les tableaux ديالها كاين اللي في ال gris، كاين في الكحل، كاين قهوي، كاين الزرق. بالنسبة للبنات اللي عندها يدها صغيرة وبغات شي حاجة مجموعه، راه كاينه هذه صغيرة كتجمع اليد شويه. بالنسبة لشي وحده يدها صغيرة راه حتى هي راه بحال بحال. ومع هاد الايامات راه عليهم واحد الطلب راه ما يمكنش، كلشي كيسولني عليهم. ومع هاد راس العام راه قررت ندير فيهم واحد ال promo لل clients ديالي نتهلا فيهم. كما كنقول ديما، محارب الغلا، باش نحاربوا الغلا تهلاو في الناس ديالنا. وهذه راه اختي راه كنصحك بها الا بغيتي تهديها cadeau ولا تشريها لراسك، تهلاي في راسك. راه شي حاجة عالمية هذه، غنية عن التعريف، لا ما نهضروا عليها بزاف. ها نتوما البنات، انا راه كنجيب لكم شي حاجة originale، شي حاجة اصليه، جيبش لكم السلعة ديال عاشوراء داكشي ديال التخربيق. مليح مول مليح، شي حاجة كنقول لك عالمية هذه. راه شوف راه تهليت فيكم البنات، اقسم بالله تدرت لكم واحد فيهم واحد الثمن راه 150 درهم، راه تهليت فيكم. الا خصها شي حاجة مرحبا بها.